صباح الخير. اليوم بغيت نوريكم واحد الحاجة اكتشفتها بالصدفه. خرجت الصباح شريت واحد العصير ديال ميامي، ياك؟ حيت ولدي تيبغي العصير يشربو في الصباح. خويت ليه واحد شوية في الكاس، وانا نقول ليه تسنى نشوف شي حاجه. بانت ليا في الكاس ماشي هي هذيك. خويت شويه، malheureusement شرب واحد الجغمه من هذا العصير. خويت الكاس، خويت له الكاس الكبير، بان لي فيه شي حاجة ماشي هي هذيك. خويتها في لافابو، عاودت باش نتيقن خويت هذا الكاس. واخا هو ما تيبان فيه حتى شي حاجه، انا كتبان لي شي حاجة بيضة في الداخل. اضطريت انني نجيب موس وحليت به الكرتونه باش نكتشف ان الكرتونه عامرة بشي حاجة ما عرفتش شنو هي. ها هي الا كانت تبان لكم، هذا truc ما عرفتش، ماشي عظام. حتى العظام normalement ما خصهمش يكونوا في العصير، في عصير هكا كيتباع جاهز. شي حاجة ما معروفاش. Alors غنوريها لكم شنو هي. ندير serviette، غنهز حاجة من هادشي اللي كاين هنا هكا باش نشوفوا اشنا هي. ها هي اذا كتشوفوا مزيان، هادشي ما عرفتش شنو هو، واش حشرات ولا ما عرفتش انا هادشي غامل. Alors هذا ال message انا غنديرو في الفيسبوك وبغيتكم تبارطاجيوه باش الناس اللي ما عندهمش الوقت ولا ما عندهمش الدراع باش يعصروا عصير طبيعي يتعلموا كيفاش يشرو حاجة جاهزه. يلا، ميرسي.